الدور الحق جاي، bon، نرجعوا نشكروا عبد الحميد بوشناق اللي عطانا الفرصة هذه، اللي بالحق معناها كيفاش جاي، تعرف عبد الحميد يتفرج، يمشي يتفرج في المسرح. وصار هذا اللي مش موجودين عند مخرجين اخرين للاسف. انا بالحق معناها نحييه على هذا، و d'ailleurs ديما يقول ما يعملش casting لانه ما يحبش يحط روحه في مكان الممثل اللي خاطر كيما هو يقول، عجبني مرة يقول انا نقدم للجنة باش نقعد نستنى نتقبل ولا نترفض، donc بال feeling يختار. خاطر عيني معبيه زاد بالفرجه. هو المسرح زاد، ممثل عنده parcours مسرحي، donc كي صارت ال rencontre قال لي le fou du village direct، الحق خفت وفي الاخر وفرحت. لانه خفت من شنو وفرحت نعرفوا علاش، ولكن خفت من شنو؟ خفت لانها تقريبا، انت جبدت المسار المسرحي والشخصيات، تقريبا اصعب شخصية عرضتني. معناها صعب والوقت وجيز في باش تلقى لها الياتها وتفكر فيها. وقطايعها. وقطايعها bien sûr. donc من خفت لانها شخصية مركبة معقده. ما عنديش تجربه كبيرة انا في التلفزة، في تعاملي مع الكاميرا، وفي خاطر تعرف الفرق يعني بين الاداء المسرحي والاداء التلفزي، وهي الشخصية silhouette ها théâtrale. معناها وال dosage يلعب دوره يعني حتى في اللعب. bien sûr، وهي الشخصية معناها تهزك للمسرح، تحب معناها ملابسها، كان شفت silhouette ها، نقول انا تركيبتها جاية من غادي. وزيد الشخصية stéréotype، معناها نمطية موجودة راهي في سرديات، que ce soit الادبية ولا السينمائية ولا كل شيء، donc موجودة وتخدمت بطرق مختلفه، وانا هو انت فيهم اللي باش تكون معناها. Donc باش تولي تشرشي على le fou تاعك انت، فهمت؟ فما الدرويش قلنا في مصر، فما الغناي، فما تلقى ديما الشخصيات هذه. انا من القروان، اصيل ولاية القيروان، donc عندنا المجانين المدينه. اللي هما موجودين في كل مكان.